ابو من؟ ابو سجاد. ابو سجاد شنو؟ ما ظل بيك صفحة سالمه، شنو السالفة؟ وضعيتنا تحت التراب. ها. والله العظيم هاي هسه على هالتيك توك ملاحقين عليه. ابو سجاد. ها. يعني شو انت نعال ما عندك؟ غير الفقر ما عندي، ما لا عندي حزب ولا هاي. انا مطارد. الما عنده حزب فقر؟ فقر اي. والله العظيم صدقت. زين، انا مطارد من صدام 9 سنين، انا من جماعة المقصود صداماتهم اللي هسه راتب ما عندي. لا، انت عندك اذن ثالثة، هن ذن اثنين سالمات، وين المقصوصه ذاك؟ اجا طلعت تزوير اني شردي. لا، هي اذنك ما مقصوصة هاي. لا يقصونها. ممكن. شردي. انا جماعة المقصوصه ذانهم. اي، ما لحقوا، شردي. يعني انت الله ما لحقوا شاهد. يقص. زين. متزوج؟ متزوج الحمد لله. اطفالك ايش قد؟ عندي ثمانية احنا كنا. لا، انت مياهم كلكم يعني؟ انا وجهالي. يعني انت مخلف سبعة؟ لا، ستة. متزوج اثنين؟ لا، واحدة. ها، ستة. اي، وانا المرأة وانت ثمانية. والمرأة ثمانية. اي. ابو سجاد، بس يعني بس انت من اسئلك شوية إيه. تتحمل اسئلتي. لا اتحمل. لان انا من خلالك اريد اوصل رسائل للسماوات والارض على هالحرقه هاي. تفضل، يعني تفضل سجاد، اذا انت هسه امانه الله انا اريدك تحكي لي الواقع. إيه، الواقع. ايش قد صار ما نبدل نعالك؟ هواي والله، بس 6 اشهر هواي. يعني نعال ما عندك؟ ماكو، اي. ابو سجاد، اذا نعال ما عندك، المن مخلف ستة؟ شو اسوي؟ اقول لك هو الله رزقنا بيهم وهدفهم بالشارع. تفضل، يعني تفضل، تفضل، يعني تفضل.